عمركم ما حلمتوا تكونوا تعساء؟ تعيشوا حياة كئيبة؟ تجذبوا الأحداث السلبية؟ أو تدخلوا في علاقات سامة ورا بعض؟ عمركم ما حلمتوا تفشلوا في كل حاجة تحاولوا تعملوها؟ إن محدش يفهمكم أو تعيشوا بإحساس دائم بالذنب؟ يمكن تحسوا إن الكلام اللي بقوله ده عبثي مستفز شوية، بس لو فعلا فكرة إن الإنسان يتمنى التعاسة فكرة عبثية، إزاي بقى نفسر إننا بنعمل كل حاجة علشان نكون تعساء؟ من أيام الفلاسفة الأوائل وهم بيشرحوا لنا بكل الطرق إزاي نوصل للسعادة، وكأن ده هو هدف الوجود أصلاً، إننا نكون سعداء. بس لما نفكر شوية بعمق، هو مش ممكن يكون كل الفلاسفة دول انطلقوا من فرضية غلط؟ بمعنى تاني، هل فعلاً الإنسان بيدور على السعادة؟ السؤال ده مشروع، لأن حتى لما يكون عندنا كل الأسباب اللي تخلينا سعداء، بنبدع بطرق غريبة علشان نبوظ سعادتنا، نخربها بإيدينا، لدرجة إننا ممكن نسأل نفسنا، هو مش يمكن يكون عند الإنسان مش رغبة في السعادة، لكن بالعكس رغبة في التعاسة، انجذاب للحزن؟ ده هيكون غريب جدا، بس في النهاية الإنسان أصلا كائن مليان تناقضات. اسمعوا مثلا دوستويفسكي قال إيه عن الإنسان والسعادة. بيقول: ماذا يجب أن نتوقع من الإنسان؟ امنحه كل النعم، اغمره بالرفاهية، امنحه نجاحاً اقتصادياً يجعله لا يفعل شيئاً سوى النوم وتذوق أشهى المأكولات. نعم، افعل كل هذا، ومن باب الجحود المحض ومن باب الخبث الشيطاني الخالص، لن يتوقف عن أن يلعب لعبته القذرة، سيعرض راحته للخطر، وسيتمنى لنفسه بهدوء بعض القاذورات المدمرة، بعض الأوساخ المكلفة. على السطور دي بيفتتح عالم النفس النمساوي بول فاتسلافيك كتابه اللي عنوانه اصنع تعاستك بنفسك، واللي اتنشر سنة 1983. وفي الكتاب ده فاتسلافيك بيقدم لنا 10 نصايح علشان نكون تعساء. وطبعا أول رد فعل بيجي في بالك إن ده عبث. هو بيعمل كده ليه؟ هو بيعمل كده لأنه لاحظ إن لما بندي الناس نصايح علشان يكونوا سعداء، ما بيمشوش وراها، وبيكملوا يعملوا كل حاجة علشان يكونوا تعساء، ياخدوا قرارات غلط، يرتبطوا بناس غلط، ويتبنوا سلوكيات هم عارفين كويس قوي إنها هتجيب لهم نتائج سلبية. فبدل ما يديهم نصايح للسعادة، بيديهم نصايح للتعاسة علشان يواجههم بمنطقهم هم. ليه؟ علشان يدفعهم يراجعوا نفسهم، ويدركوا عبثية بعض تصرفاتهم، ويفهموا إن في أوقات كتير هم نفسهم سبب تعاستهم. في العمق، اللي فاتسلافيك فهموا إنك علشان تساعد الناس مش لازم تقول لهم يعملوا إيه، كفاية تحطهم قدام اللي هم بيعملوه،